بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل جاء ملك الناس. قل جاء إله الناس. قل جاء من شر الوسواس الخناس. قل جاء الذي يوسوس في صدور الناس. قل جاء من الجنة والناس. قل جاء بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل جاء ملك الناس. قل جاء إله الناس. قل جاء من شر الوسواس الخناس. قل جاء الذي يوسوس في صدور الناس. قل جاء من الجنة والناس. قل جاء بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل جاء ملك الناس. قل جاء إله الناس. قل جاء من شر الوسواس الخناس. قل جاء الذي يوسوس في صدور الناس. قل جاء من الجنة والناس. قل جاء بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل جاء ملك الناس. قل جاء إله الناس. قل جاء من شر الوسواس الخناس. قل جاء الذي يوسوس في صدور الناس. قل جاء من الجنة والناس. قل جاء بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل جاء ملك الناس. قل جاء إله الناس. قل جاء من شر الوسواس الخناس. قل جاء الذي يوسوس في صدور الناس. قل جاء من الجنة والناس. قل جاء بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل جاء ملك الناس. قل جاء إله الناس. قل جاء من شر الوسواس الخناس. قل جاء الذي يوسوس في صدور الناس. قل جاء من الجنة والناس. قل جاء بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
جا ملك الناس खुल जा इलाहिन नास खुल जा من شر الوسواس الخناس खुल जा الذي يوسوس في صدور الناس खुल जा من الجنة والناس खुल जा بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس खुल जा ملك الناس खुल जा إله الناس खुल जा من شر الوسواس الخناس खुल जा الذي يوسوس في صدور الناس खुल जा من الجنة والناس खुल जा بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس खुल जा ملك الناس खुल जा إله الناس खुल जा من شر الوسواس الخناس खुल जा الذي يوسوس في صدور الناس खुल जा من الجنة والناس खुल जा بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس खुल जा ملك الناس खुल जा إله الناس खुल जा من شر الوسواس الخناس खुल जा الذي يوسوس في صدور الناس खुल जा من الجنة والناس खुल जा بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس खुल जा ملك الناس खुल जा إله الناس खुल जा من شر الوسواس الخناس खुल जा الذي يوسوس في صدور الناس खुल जा من الجنة والناس खुल जा بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس खुल जा ملك الناس खुल जा إله الناس खुल जा من شر الوسواس الخناس खुल जा الذي يوسوس في صدور الناس खुल जा من الجنة والناس खुल जा بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس खुल जा ملك الناس
खुल जा। इलाहिन नास, खुल जा। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, खुल जा। الذي يوسوس في صدور الناس، खुल जा। من الجنة والناس، खुल जा। بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، खुल जा। ملك الناس، खुल जा। إله الناس، खुल जा। من شر الوسواس الخناس، खुल जा। الذي يوسوس في صدور الناس، खुल जा। من الجنة والناس، खुल जा। بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، खुल जा। ملك الناس، खुल जा। إله الناس، खुल जा। من شر الوسواس الخناس، खुल जा। الذي يوسوس في صدور الناس، खुल जा। من الجنة والناس، खुल जा। بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، खुल जा। ملك الناس، खुल जा। إله الناس، खुल जा। من شر الوسواس الخناس، खुल जा। الذي يوسوس في صدور الناس، खुल जा। من الجنة والناس، खुल जा। بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، खुल जा। ملك الناس، खुल जा। إله الناس، खुल जा। من شر الوسواس الخناس، खुल जा। الذي يوسوس في صدور الناس، खुल जा। من الجنة والناس، खुल जा। بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، खुल जा। ملك الناس، खुल जा। إله الناس، खुल जा। من شر الوسواس الخناس، खुल जा। الذي يوسوس في صدور الناس، खुल जा। من الجنة والناس، खुल जा। بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، खुल जा। ملك الناس، खुल जा। إله الناس، खुल जा।
من شر الوسواس الخناس كل جا الذي يوسوس في صدور الناس كل جا من الجنة والناس كل جا